بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك أن تعصمنا من الزلل وأن ترزقنا السداد والإخلاص في القول والعمل. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتكلم اليوم عن شبهة يرددها أعداء التمذهب والتقليد، وهذه الشبهة مؤداها إنكم أثرتم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثا يقول: اختلاف أصحابي رحمة، وهذا الحديث باطل رواية ودراية. أما رواية فلأنه لم يروه أحد من أئمة الحديث الذين عرفوا كالبخاري ومسلم وغيرهما من أصحاب الكتب السنية المعتمدة. وأما دراية فلأن هذا الحديث يقول: اختلاف أصحابي رحمة، وهذا يلزم منه أن يكون ضد الاختلاف وهو الاتفاق عذابا، وهذا باطل أيضا، لأن هذا لا يقوله عاقل، بل لا يقوله مسلم، لأن هناك نصوصا كثيرة وردت في الكتاب والسنة تحث على الاتفاق وتنهى عن الاختلاف، تحث على الاتحاد وتنهى عن الاختلاف والتشرذم. ومن هذه النصوص قوله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وقوله سبحانه: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم، وقوله عز من قائل: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إلى غير ذلك من النصوص الداعية إلى الاتحاد والناهية عن التفرق والاختلاف. ومن ثم فإن هذا الحديث باطل رواية ودراية، سندا ومتنا. والجواب عن هذه الشبهة سهل وبسيط جدا يدركه كل أحد، لأن هؤلاء لم يعتمدوا على شيء، وإنما كل ما يعتمدون عليه زخارف من القول. أما أن الحديث باطل سندا فإننا لم ندعي أن الحديث صحيح، وإنما قلنا إنه تغني شهرته عن طلب سند له، كما قال حفاظ الحديث في شأن حديث معاذ الذي حين أرسله النبي إلى اليمن. فهذا الحديث في سنده مجاهيل، لكن تلقاه الأئمة بالقبول واستدلوا به وعملوا بمقتضاه. وكما قال الحافظ الخطيب البغدادي: تغني شهرته عن تطلب إسناد له. ويكفي أن هذا الحديث قد ذكره الإمام الحافظ أبو سليمان الخطابي في كتابه غريب الحديث، وذكره الإمام الحافظ الكبير كما قلت قبل ذلك الإمام الحافظ أبو بكر أحمد بن الحسين البيهقي، وهو إمام كبير في السنة رواية ودراية، وفقيه من فقهاء الشافعية العظام. وذكره الحافظ السيوطي وهو من هو، وذكره غيرهم من فقهاء الحديث. كما أن هذا الحديث من جهة المعنى صحيح أيضا، وقد دل عليه ما أثر عن التابعين الأجلاء، وعلى رأسهم أمير المؤمنين عمر بن عبد العزيز
رضي الله عنه، وكذلك أحد فقهاء المدينة السبعة وهو القاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق رحمه الله تعالى ورضي عنه. أما قولهم إنه يلزم من كون الشيء أو من كون الاختلاف رحمة أن يكون الاتفاق عذابا، فنقول لهم إنه لا يلزم من كون الشيء رحمة أن يكون ضده عذابا، فالليل والنهار مثلا ضدان، وقد قال الله تعالى في شأنهما: ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. فلم يلزم من كون الليل رحمة أن يكون النهار عذابا، ولم يلزم من كون النهار رحمة أن يكون الليل عذابا. هذا لأن الله تبارك وتعالى عبر عن ذلك في الآية الكريمة وذكر أنهما من آثار رحمته، إذن فهما ضدان، ولم يلزم من كون أحدهما رحمة أن يكون الآخر عذابا، بل هما من آثار رحمة الله. هذا من جهة. ومن جهة أخرى فإن الشيء الواحد قد يجتمع فيه الضدان لكن باعتبارين مختلفين. فالسكين مثلا نافعة باعتبار ما فيها من منفعة، فإننا نستعملها في تقطيع اللحم وتقطيع الفواكه وما أشبه ذلك، فهي نافعة من هذه الجهة، وضارة إذا استعملت فيما فيه مضرة ومفسدة كاستعمالها في القتل وترهيب الناس. فكذلك الاختلاف رحمة من جهة أنه يوفر للمقلد بدائل متعددة ويجعل الشريعة متسعة، فنأخذ منها ما يناسبنا، وهذا في المسائل التي ليس عليها نص قاطع. وأما المسائل التي جاء في شأنها نصوص قاطعة فإنه لا يجوز فيها الاختلاف، وعلى هذا تحمل النصوص التي وردت في ذم الاختلاف. هذا وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.